ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من خلاله إن شاء الله غنقدموا نموذج ثاني خاص برئيس تقويم تشخيصي المستوى الثاني إعدادي في مادة الفيزياء والكيمياء، بطبيعة الحال مرفوقا بالتصحيح. متنساوش تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش توصلوا بالفيديوهات فور نشرها على البريد ديالكم. نبداو على بركة الله. L'exercice 1. Le tableau suivant donne la répartition de l'eau sur Terre dans l'hydrosphère. هنا التوزيع ديال النسبة ديال المصادر ديال الماء في كوكب الأرض. عندنا الأتموسفير في 0.001%، لي ميغ اي اوسيون يعني البحار والمحيطات هنا هو الغلاف الجوي أو الجو. هنا لا ميغ اي اوسيون يعني البحار والمحيطات 97.3%، 97.3%، اللي هي النسبة الكبيرة اللي كتغطي كوكب الأرض. لاك اي ريفيير يعني الأنهار والبحيرات والأنهار 0.01%. او سوتيران 0.63% يعني المياه الجوفية أو الباطنية. والغلاسيي 2.15% هما الجليد. La première question: qu'est-ce que l'hydrosphère? شنو هو بعدا l'hydrosphère؟ التعريف ديالو. Donc l'hydrosphère est l'ensemble des ressources en eau qui comportent notre planète. Donc l'hydrosphère est l'ensemble des ressources en eau que comporte notre planète. هي جميع المصادر اللي فيها الماء في كوكب الأرض. أي مصدر تقدر ناخذ منه الماء أو فيه الماء سواء بنسبة كبيرة ولا صغيرة فكندخلوه في l'hydrosphère أو في les réservoirs ديال l'eau. La deuxième question: quels sont les réservoirs d'eau salée؟ يعني شكون هما المصادر ديال الماء ولا الخزانات كيفاش غنديروا الترجمة باللغة العربية. عندنا ريزيرفوار يعني بحال نقولوا خزان كبير ديال الماء. هنا الماء المالح بالضبط. شكون هما لي ريزيرفوار هنا اللي فيهم لو صالي الماء المالح؟ عندنا جوج، لي ميغ اي لي زوسيون، البحار والمحيطات هما اللي فيهم ماء مالح. Quels sont les réservoirs d'eau douce؟ شكون هما لي ريزيرفوار اللي فيهم الماء العذب؟ العذب يعني هو اللي نقدروا نستغلوه في الشرب، نقدروا نشربوا منه، هو الماء العذب، مياه العذبة اللي صالح للاستعمال. عندنا لاك اي ريفيير اي او سوتيران. دونك لاك اي ريفيير اي او سوتيران بجوج نقدروا نستغلوا المياه اللي فيهم، وبالخصوص لو سوتيران. La question 4: calculer le pourcentage d'eau douce que nous pouvons consommer. Donc on a قلنا لاك اي ريفيير اي او سوتيران هما بجوجهم لي ريزيرفوار اللي كيعطيونا لو دوس. نطلبوا نحسب البورسونتاج ديال لو دوس اللي نقدروا حنا نستهلكوه كو نو بوفون كونسومي. دونك غادي نجمعوا 0.01 ديال لاك اي ريفيير مع 0.63 ديال لو سوتيران هي 0.64%. هذه هي نسبة المياه اللي نقدروا نستغلوها، بينما النسبة الأخرى ما يمكنش نستغلوها، هي نسبة كبيرة بزاف بالخصوص ديال المياه البحر. وخا حاليا كنقدروا نستغلوها بطريقة التحلية. La cinquième question: le volume total d'eau sur Terre est 2. يعني هنا الحجم الإجمالي ديال الماء في كوكب الأرض هو 1400 مليون كيلومتر مكعب. يعني الوحدة ديال الحجم 1400 مليون، donc 1400 millions de kilomètres cubes. Calculer le volume d'eau se trouvant dans les lacs et les rivières. Calculer le volume d'eau se trouvant dans les lacs et les rivières. بغينا نحسبوا شحال الحجم ديال الماء اللي كاين في اللاك والريفيير. هنا عندنا نسبة مئوية 0.01%. حنا بغيناها بالكيلومتر مكعب، شحال من الكيلومتر مكعب كاين في البحيرات وفي الأنهار. غنشدوا هذا الحجم ديال الماء الإجمالي هو اللي فيه كل شيء. هاد 1400 مليون كيلومتر مكعب هي اللي فيها الماء كامل بجميع الأشكال ديالو. هنا بغينا نحسبوا غير هاد 0.01% شحال كتشكل من 1400 مليون. كنشدوا 1400 مليون هي هادي 1400 مليون يعني مليار و400 مليون، ونضربوها في 0.01 هي نسبة ديال لاك اي ريفيير على 100 يعني هي نسبة مئوية 0.01%. غتساوي لينا هي 140 ألف كيلومتر مكعب. 140 ألف كيلومتر مكعب هو الحجم ديال الماء في لي لاك إي لي ريفيير.
l'exercice numéro 2, relié par un trait chaque grandeur physique à son symbole et son unité. La question l'oula l'exercice 2, relié par un trait chaque grandeur physique à son symbole et son unité. Donc عندنا هنا واحد grandeur physique واحد مقدار فيزيائي، هنا عندنا الرمز ديالو او السيمبول ديالو في الفيزياء، وهنا الوحده باش كنعبروا عليها بديك الغروندور فيزيك. عندنا لو كورون électrique continu, la tension électrique, la résistance électrique. عندنا R I U، عندنا لو فولت اوم و لامبير. دونك بالنسبه لو كورون électrique continu التيار كهربائي مستمر، الرمز ديالو هو I، كنجيبوها من انتونسيتي، كيتسمى كورون اولا انتونسيتي، يعني جوج سميات عنده لو كورون الكتريك ولا انتونسيتي. دونك هاد اي جبنا من انتونسيتي شده التيار. الوحده ديال التيار هي امبير، هي امبير. بالنسبه لا طونسيون الكتريك الرمز ديالها هو اي، والوحده ديالها فولت. الفولت هو الطونسيون، فولتاج، الطونسيون الكتريك. بقاتنا لا ريزيستانس الكتريك، كنشوفوا ان ار بادي ريزيستانس ار، دونك الرمز ديالها هو ار، وحده القياس ديالها هي اوم. اوم. La question 2 répond par vrai ou par faux. يعني les phrases واش صحاح ولا خاطئين. Pour mesurer le courant électrique, nous utilisons l'ampère-mètre. Le courant électrique اللي هو هذا اللي قلنا الرمز ديالو اي والوحده ديالو امبير، قلنا كنستعملوا الامبير-mètre. Donc vrai. Nous insérons l'ampère-mètre en parallèle. يعني الامبير-mètre كنركبوه على التوازي في الدارة باش نقيسوا التيار الكهربائي. لا فو، كنركبو اون سيري. لامبير-mètre كيتركب اون سيري، الفولت-mètre كيتركب اون باراليل. Le meilleur conducteur possède une résistance électrique faible، يعني هنا باش يكون موصل كهربائي مزيان كيوصل مزيان خاص تكون لا ريزيستانس ديالو ضعيفه. فغي، يعني كل ما كانت لا ريزيستانس كبيره كل ما كان التوصيل ناقص. لا كيستيون 3 فيها لا كونفيرسيون، التحويل. عندنا 150 ملي امبير، 150 ملي امبير بغينا نحولوها لامبير. دونك ملي امبير والامبير علاقه بيناتهم هي 1000، يا اما نضرب في 1000 او نقسم على 1000. باش نمشي من الامبير لملي امبير كنضرب في 1000، ومن الملي امبير لامبير كنقسم على 1000. دونك هاد 150 خصنا نقسم على 1000 هي 0.150 او 0.15 امبير، دونك 0.15 امبير. 1.34 كيلو اوم، يعني هذه واحد المقاومه هي اوم، هي هذا الرمز ديال اوم هو هذا بوحدو اللي هو اوم. بغينا نحولوها من كيلو اوم للاوم، دونك من الكيلو الاوم كنضربو في 1000، ومن الاوم الكيلو كنقسمو على 1000. دونك هاد 1.34 نضربوها في 1000 هي 1340 اوم، 1340 اوم. l'exercice numéro 3 هو الاخر. compléter les phrases، نكمل هاد لي فراز. on symbolise la masse volumique par، كنرمزوا الكتله الحجميه لا ماس فوليميك بهذا الرمز اللي كيتقرا او كيتسمى رو في الحروف اليونانيه. عندنا رو بحال الفا بيتا غاما، عندنا لا ماس فوليميك هي رو كتكتب بهذا الشكل. لونيتي انترناسيونال دو لا ماس فوليميك، يعني الوحده العالميه في سيستم انترناسيونال ديال لا ماس فوليميك الكتله الحجميه هي كيلوغرام على المتر كيوب، كيلوغرام باغ متر كيوب، كيلوغرام على المتر مكعب. من الكتله على الحجم، كتله حجميه قلنا كنسميو الكتله وكنديرو هنا بحال سلاش على الحجم، كنسبق الكتله تقسم على الحجم. لا بريسيون اتموسفيريك سو ميزور باغ، باش كنقيسو لا بريسيون اتموسفيريك الضغط الجوي باغ لو بارومتر et la pression d'un gaz emprisonné dans un récipient se mesure par le manomètre. donc الضغط الجوي كنقيسوه بالبارومتر، والضغط ديال الغاز لا بريسيون دان غاز بالمانومتر. on mesure la masse avec une، كنقيسو الكتله لا بالانس، une balance ميزان. l'unité internationale de la masse يعني الوحده العالميه ديال الكتله اي لو كيلوغرام، كنرمزو ليها بكاجي، كيلو غرام. غنكونو كملنا ليكزومبل نيميرو 2 او النموذج الثاني في تقويم تشخيص المستوى الثاني اعدادي في ماده الفيزياء والكيمياء. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.
شاء الله على نفس قناة الدعم المدرسي.